مرحبا بكم أعزائي في فيديو جديد. في الفيديو الماضي تعلمنا طريقة حياكة الأفرول. في هذا الفيديو سوف نشرح طريقة القبعة. أولا سوف نبدأ بحياكة إطار القبعة باستخدام خيطين. سوف ننشئ 79 غرزة. نبدأ الآن بحياكة سطر غرز أمام. ننتقل إلى السطر الثاني وهو سطر غرز خلف. أنهينا 6 أسطر. ننتقل الآن إلى سطر الآجور. النمط عبارة عن غرزة آجور، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نكرر غرزة آجور، اختصار غرزتين في غرزة واحدة. نكمل الآن سطر غرز خلف. ننهي 6 أسطر ومن ثم نثني الطرفين مع بعضهما ونجمعهما بسطر غرزة أمام. الآن سوف نستخدم خيط واحد فقط لحياكة نمط غرزة الآجور. أنهينا سطر الأمام. الآن ننتقل إلى سطر الخلف وهو عبارة عن سطر غرز خلف عادية.
لدينا هنا 79 غرزة تقسيم 7 أنماط. النمط مؤلف من 11 غرزة كما هو موضح في الباترون أعلى الشاشة. نبدأ بحياكة النمط الأول. أولاً غرزة الطرف، ومن ثم غرزة أمام آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، 5 غرز خلف، 1 2 3 4 5. اختصار من الجهة المقابلة غرزتين في غرزة واحدة، آجورة، غرزة أمام نهاية النمط الأول. طبعا نكرر النمط بداية من غرزة الأمام. السطر الثاني وهو سطر الخلف. نمط سطر الخلف 3 غرز خلف، 5 غرز أمام، 3 غرز خلف. ننتقل الآن إلى السطر الثالث. نبدأ بغرزة الطرف، غرزتين أمام، آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، 3 غرز خلف، 1 2 3. اختصار أيضا من الجهة المقابلة، آجورة، غرزتين أمام، نهاية النمط. نكرر النمط بداية من غرزتين أمام أيضا. السطر الخامس نبدأ بغرزة الطرف، 3 غرز أمام، 1 2 3، آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، غرزة خلف، نكرر اختصار غرزتين من الجهة المقابلة، آجورة، 3 غرز أمام، نهاية النمط. السطر السابع نبدأ بغرزة الطرف، 4 غرز أمام، 1 2 3 4، آجورة، اختصار 3 غرز في غرزة واحدة، آجورة، ومن ثم 4 غرز أمام. السطر التاسع نبدأ بغرزة الطرف، ومن ثم غرزة خلف، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، غرزتين أمام، 1 2، آجورة، غرزة أمام مقلوبة، آجورة، غرزتين أمام، 1 2، اختصار غرزتين من الجهة المقابلة، وغرزة خلف نهاية النمط. السطر 11 وهو تكرار للسطر التاسع. نبدأ بغرزة الطرف، ومن ثم غرزة خلف، اختصار غرزتين في غرزة واحدة،
غرزتين أمام، آجورة، غرزة أمام مقلوبة، تكرار آجورة، غرزتين أمام، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، غرزة خلف نهاية النمط. ننتقل الآن إلى السطر 13 وهو تكرار أيضا للسطر 11 والسطر 9. السطر 15 نبدأ بغرزة الطرف، غرزة أمام، آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، 5 غرز أمام، 1 2 3 4 5، اختصار غرزتين من الجهة المقابلة، آجورة، غرزة أمام نهاية النمط. السطر 17 نبدأ بغرزة الطرف، غرزتين أمام، آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، 3 غرز أمام، 1 2 3، اختصار غرزتين في غرزة واحدة من الجهة المقابلة، آجورة، غرزتين أمام نهاية النمط. السطر 19 نبدأ بغرزة الطرف، 3 غرز أمام، 1 2 3، آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة ومن ثم غرزة أمام، أيضا اختصار غرزتين من الجهة المقابلة، آجورة، 3 غرز أمام نهاية النمط. السطر 21 وهو السطر الأخير في النمط الأول، نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم 4 غرز أمام، 1 2 3 4. الآن آجورة، اختصار 3 غرز في غرزة واحدة، نكرر آجورة 4 غرز أمام نهاية النمط الأول. بعد الانتهاء من النمط الأول نكرر التقسيم بداية من السطر الأول كما هو موضح في الباترون في السطر 23. نبدأ بغرزة الطرف ومن ثم غرزة أمام، الآن آجورة، اختصار غرزتين في غرزة واحدة، 5 غرز خلف، 1 2 3 4 5، اختصار غرزتين من الجهة المقابلة، آجورة، غرزة أمام نهاية النمط.
أنهينا الآن حياكة نمطين. سوف نقسم القطعة إلى 3 أقسام. سوف نضع ماركر هنا في بداية المثلث هنا، ونهاية المثلث الثاني بهذا الشكل. لدينا هنا 23 غرزة، والطرفين هنا من كل طرف 28 غرزة. سوف نغلق الطرفين ونكمل حياكة الوسط. بهذا الشكل نكون قد أنهينا 4 أنماط، 1 2 3 4. نغلق الآن من الأعلى ونبدأ بالخياطة بناء الطرفين. بهذا الشكل انتهينا من حياكة الطرف الأول. نكمل حياكة الطرف الثاني أيضا. الآن سوف نبدأ بحياكة الحزام حول الرقبة. نبدأ هنا من الطرف بإنشاء الغرز. انتهينا من إنشاء الغرز على الطرف السفلي للقبعة. لدينا 83 غرزة. نكمل حياكة أسطر عادية باتجاه الأعلى. أتممنا حياكة 17 سطر. سوف نغلق الآن القطعة بغرزة التقفيل.
نثني القطعة بهذا الشكل ونبدأ بالخياطة من الداخل. الآن باستخدام إبر مفتوحة من الطرفين نمرة 2.5 سوف نبدأ بحياكة الحزام باستخدام خيطين. ننشئ 3 غرز ونبدأ الحياكة بهذا الشكل. أسطر غرز أمام فقط. بهذا أعزائي نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. أشكركم على حسن المتابعة وإلى اللقاء في فيديو جديد.